صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. كي صبحتوا المشاهدين ديالي والاحباب ديالي الزوينين؟ كي دايرين؟ بخير. انا دابا في دارنا وصبحه كنفطر انا وميمتي، الله يخليها ليا، طول لي عمرها، توحشتها بزاف ومسكينه امي ما خلات ما دارت ليا الصراحة، فرحت بيا بزاف. واخا لقيت ميمتي عيانه شوية مريضه، ضرني خاطري بزاف. والبنت تتجلس تتعيا البنت كتجلس تتعيا كتخوي دار باها. ايوا جيت طليت على ميمتي لقيتها شوية مريضه وضرني خاطري، ولكن الحمد لله شوية دابا. وما كاينش بحال الحنان تاع امك، ما تلقايش. حنت فيا بزاف، وهي كانت كتحن فيا من قبل، ولكن دابا زدت. وما كاينش بحال الدفء ديال امك، ما تلقايش في اي بلاصة. والله يخليها ليا والله يطول عمرها. ودابا انا كنفطر وكنهضر معاكم. اللي عنده شي ام الله يطول لها العمر، وتهلاو في والديكم، ما كاين ما احسن من الوالدين. واللي عندها شي ام ميته الله يرحمها، واللي باقا الله يطول لها العمر. كاينش بحال الحنان ديال الوالدين. مسكينه انا دابا جالسة وراه قطعت الصوت ديالها وصافي. كولي كولي، تزيد ليا الماكلة هادي، ما تخافش نكون باغا نوض لدارنا ندير، تقولي جلسي، تحط ليا. الله يخليها لي والله يطول لها العمر. وانا دابا كنفطر بالجبن والزيت البلدية والعسل. شوفوا هاد القريعات شحال زوينين، ها نتوما كتشوفوها، هادي فيها العسل وهادي فيها الزيت البلدية. امي راه ذواقيه، واخا مرا كبيرة كتعرف هداك الشيء كيتولو. هادي راه الزبدة ديال العبار هادي، وهذا الزيتون تاع دارنا، هذا راه الزيتون تاع الشجرة اللي قدام الباب ديالنا. انا عجبني على الجبن، خصني ناكل على الجبن. والباكيطه هو ديال ها هو. هاد البلاصة هادي راه واحد الصاله عندنا كنجلسو حنا فيها، كنجلسو فيها بحال هكا نتفرجو التلفازه وهادي وهادي، كنجلسو فيها. وانا كنت امي دابا كيعجبها البيت اللي فيه التلفازه، راه كنت ناعسه حداها، كنت حاطه راسي حدا راسها. الله يخليها ليا والله يطول لها العمر ديالها، والله يخلي اي ام، الله يطول الامهات كاملين، الله يطول لهم العمر ديالهم. البنت كتجلس تتعيا كتخوي دار باها. ايوا جيت طليت على ميمتي لقيتها شوية مريضه وضرني خاطري، ولكن الحمد لله شوية دابا. وما كاينش بحال الحنان تاع امك، ما تلقايش. حنت فيا بزاف، وهي كانت كتحن فيا من قبل، ولكن دابا زدت. وما كاينش بحال الدفء ديال امك، ما تلقايش في اي بلاصة. والله يخليها ليا والله يطول عمرها. ودابا انا كنفطر وكنهضر معاكم. اللي عنده شي ام الله يطول لها العمر، وتهلاو في والديكم.